Hello girls ان شاء الله تكونوا كامل بيان. في الفيديو تاع اليوم راح نوري لكم ان برودوي de chez L'Oréal Paris, le New Casting 5S Jelly. C'est un produit éclaircissant. bon هو عنده ياسر sur marché, عنده واحد 4 سنين 5 سنين, mais pour moi c'est la première fois اللي راح نجربه. كيما تعرفوا d'habitude انا نعمل l'éclaircissant naturel زعما ناتوريل, مي هذاك تاع لوكسيدون والجون دوف راكم تلقاو فيديو عملتها قبل, درتو 3 فوا سافا مد لي ريزولتا يعني مليح. كان عندي دي شوفو شاتان فونسي, دركا ولا بلو كلير بواحد 3 شيد هكاكا صافا. عجبني الريزولتا وحبيت دركا نجرب هذا. جبتهولي اختي قالت لي جربيه ما راح تخسري حتى. قلت لها اوكي. بون لي في هاو كيف قلت لكم واش مكتوب فيه. نيو كاستينغ 5S جيلي, هو فيه سو فورم دو جيل هكا, وكاين فيه لو سبراي. انا جو بونس كو لو سبراي يكون بلو براتيك كيف نقولوا حنايا, باسكو جوست تعملي ليك على بولفيريزاسيون راح تكون سهله الاستعمال تاعو. هذا راهو لو نيميرو 2. كيف قلت لكم انا جي ديجا لي شوفو كلير, ما نقولكمش تري كلير, صافا كيما هادي براسك qui entre peut-être entre la première et la deuxième couleur. كيف قلت لكم باسكو درت ديجا l'éclaircissant. كاين فيه نيميرو 1 تاع لي شوفو تري كلير, لي شوفو دوكا تاع لي ميش ولا شاطان ناتوريل شاطان كلير. وكاين نيميرو 2 هكا ميديوم, و نيميرو 3 اللي عندهم شعرهم شاطان فونسي. و باغ اكزومبل انا كون قبل ما نخدم بالكليرسيسون ناتوريل هذاك, قبل ما نخدم به كنت درت طول نيميرو 3 تاع لوريال هاديه, ولا اللي عندهم دي شوفو نوار ناتوريل اي نون با نوار كوربو تاع صبغه, باسكو هذا كيف راح نقراو لهنا مكتوب ما يتخدمش ما يتابليكاش على شوفو كولوري. نقراو واش مكتوب. وشوفوا البنات راكم تلقى فيه لا كونترفاسون تلقاوها مكتوبه بالعربيه, هذا تلقاوه مكتوبه ان فرنش و ان جيرمان, بصح كي تلقاو العربيه نو ما تشريوهش. هذا شوفوا كله بالالمانيه و ان فرونسي, وكاين حتى اللي غير بالالمانيه تاع ملاحه, بصح اللي تلقى فيها العربيه نو. بون نقراو واش مكتوب. هذه I don't know it's in German. canalize oui application ultra facile. oui عندك قالك appliquer sur cheveux naturels non colorés. كيف قلت لكم بيسكو علاه كي تكوني عامله كولوراسيون وتعملي هذا البرودوي ولا ليكليرسيسون هذاك عادي ناتوريل زعما راح تخرجك في لورانجي, مش حتمدلك لا كولور اللي حبتها. vous pouvez utiliser la gelée casting 5S sur cheveux secs au SOA, يعني قد يكون سي humide هكا جونغ شعرك مش بالخلاخلا, عصريه بيان نشفيه هكا بالبشكير وابليكيه, ولا شعرك يكون شايح طول. appliquez généreusement sur la tête entière pour un éclaircissement naturel de votre chevelure, ou appliquez uniquement sur vos longueurs à l'aide de vos doigts pour créer un effet balayage. نقدروا هذا le produit نحطوه sur les cheveux, يعني من la racine les bouts. كي تحبوا تعملوا genre كولوراسيون تاع الشعر كامل,
ولا اكلير 18 شعر كامل. وكي تحبوا تعملوا لي في بالياج تقدروا ديروا غير من التحت، دونك هذا الشعر نديروا غير من التحت في بالياج، ولا تقدروا حتى تعملوا دي ميش، تهزوا بالماش هكا وتابليكيو لو برودوي وتعملوا في البابي الومنيوم كيف يمد ريزولتا على كيف، سورتو اللي عندهم ديجا دي شوفو كلير راح تعاون بعد بدون الريزولتا يبان. هذه هي bon c'est un produit sans rinçage, laissez reposer. Pour un effet optimal, utilisez un sèche-cheveux ou laissez sécher vos cheveux au soleil. Bon bien sûr surtout درك الحال بارد راكم راح تستعملوا لو سيشوار بهكا باه تسخنوا لو برودوي يطلع لكم في ساعه، ولا كي تكون وحده باغ اكزومبل مش عامله حجاب قادره طول تابيكي لو برودوي وتخرج تخرج يعني تحت الشمس. كيف انا درك راني باينه حنطلع للسطح تضربني القايله، اوغوزمون صافا اليوم الحال مليح. وكيف قلت لكم هذا سي ان برودوي سون رانساج، يعني با بوزوان انك تشليه، خليه في شعرك عادي جدا، تبقاي اشاك فوا تسخنيه كيف قلت لكم بالسشوار. C'est une question, زعما combien de temps cela dure-t-il? La réponse est cet effet soleil est permanent, genre permanent. واش معناها permanent؟ مش معناها تعمليه صبا مش حيروح، مش حيروح من الغسيل، هاي قالت لكم جوجو ما يروحش من الغسيل، مي لا غاسين كي تطلع جديده بيان سور مش حتطلع كولوري ولا اكلير، مش حتطلع كلير، بصح الغست تاع الشعر حيبقى لا ميم كولور، يعني مش كيف لا تانت اشاك فوا تغسلي اشاك فوا تروح لك في الماء، هذاك نو، هذا هم كاتبين لك زعما سي بيرمانون، مي كيف قلت لكم لا غاسين راح تطلع كيف لا كولور تاعكم ناتشوريل. دونك لي في هذا كلش عندي باه نقول لكم على البرودوي هذا. بون تستعملوا لي غون، مي انا ما نقدرش نابليكي بلي غون، ما جيم با، ما نحملهمش لي غون، نابليكي عادي بيديا ما يصحت شي، نروح نابليكيه لي في ونرجع لكم ان شاء الله. البنات كي جيت نبدا نابليكي تفكرت بلي ما وريت لكمش البطل من الداخل، هاي شحال شابه، ها هي كيف والاخرى قلت لكم كاينه في سبراي. هذه هي اللي في نروح نابليكاها ونقول لكم لي زيتاب اللي جايين. البنات انا عملت لابليكاسيون كانت فريمون تري فاسيل بيسك لو برودوي مش لو جيل هذاك اللي غرا كيف نقولوا ما يعديش على الكيف يمشي في ساعه في الشعر، و جو بونس خدمت بنص تيوب بيسك انا عندي لي شوفو لون. عملته ضربته بالسشوار، انا ابليكيته في شعري الكل. اللي تحب تعمل دي غوفلي جوست تحكم كالكو ماش وديرهم، تقدر ديرهم حتى بالبابي الومنيوم، ولا اللي تحب دير لي فيها كبالياج ولا تعمل غير من التحت، كل واحده واش تحب حسب، وتنحسب لا كولور تاع الشعر، ما تقدرش تعملي اي حاجه في شعرك. انا عملتها كامله، نبقى نابليكيه كامل ديما، وبربي ان شاء الله ابخي 3 4 جور نزيد نعمل اون دوزيام ابليكاسيون ونقول لكم على لو ريزولتا فينال. بون ما نقولوش فينال، انا حنبقى بربي ان شاء الله بون نشوف الريزولتا ابخي نديسيدي اسكو نبقى نعتمدو يعني نديرو غير هو ولا لا، واني نقول لكم البنات الريزولتا من بعد ابخي لا بروميير ابليكاسيون. شوفوا البنات ضحكوا عليا شويه، راني طلعت للسطح هكا باه البرودوي يخدم بيان تحت الشمس، راني دودنت في الشمس. بون لي في يعني ابخي لابليكاسيون الاولى يعني برسك قعدت تحت الشمس واحد نص ساعه كيف قلت لكم، دخت من الشمس، ومن بعد بقيت توت لا جورني اشاك فوا نضرب بالسيل شوفو هكا نسخن، وهكا في لو سوار كي هكا زعما حبيت نجبد هكا زعما نجبد بيان،
Oui, مدت لي une très belle couleur. Genre في genre maintenant est-ce que existe des couleurs كيماك mais انا j'imagine que c'est un marron cuivré حاجه كيما هكا يضرب فيه هكا الكويفري هكا. عجبتني la couleur. شويه بركه qu'est-ce que j'ai remarqué que le produit شيح لي شعري خلاه كي نقول لكم خلاه ما نعرف باسكو انايا قبل لابليكاسيون غسلته تري بيان كوم عم بالي باللي لو برودوي مش نيحه نعمل له غانساج غسلته تري بيان ويعني ما درتلوش قبل تريتمون يعني بان دويل ولا. انا واش نمدلكم النصيحه انكم avant l'utilisation ولا l'application du produit يعني قبل بنهارين ولا 3 اعملوا ان بان دويل مليح لشعركم. ولا في لا في تاع الابليكاسيون تاع البرودوي اغسلوه عادي ولا بري شامبوان اي تو وشيحوه بيان سور. انا عملته شيحت شعري به هكا حتى كي لكان لو برودوي دونك هو كل واحد وشعره كيف ما انا شعري دوريجين يعني فريمون شايح خلاه يعني حسب كل واحد وشعره لا ناتور تاع شعره اسكو غرا ولا لا هكا به كي تابليكيوه كان اثر عليكم يعني في لو كوتي هذايا ما يفزلكمش شعركم. بون هو ما فزلش شعري بالعكس هكا نحس في شعري انا عندي شعره خفيفه خلاه حسيت هكا شوي حكمه طرحها مي هكاكا وشفت شعري باللي شايح معليش دوك نعمل له ان ويل هكا لي كومار اللي ما تعرفش لي كومار راني ديجا هضرت عليه في فيديو قبل مع الويل تاع الويل دو كوكو. بغاف اش كنت هنقول لكم تانا سي تو البنات هذه راهي لا بروميير ابليكاسيون ابري 3 4 جور حندير لكم اون دوزيام ابليكاسيون ونشوفوا سكو سا دون. بون البنات اليوم راح نعمل لا دوزيام ابليكاسيون نفس لي زيتاب كيف المره اللي فاتت جوست ابليكيه على شعرك وسخني بالسشوار كيف لا فان جورني ان شاء الله راح نكمل لكم لا فيديو ونقول لكم لو ريزولتا تاع لا دوزيام ابليكاسيون. وي اوكي البنات هاتوا. بون البنات حبيت بركه نحكي لكم على لو ريزولتا تاع l'éclaircissant après 3 applications. انا اليوتيوب عمل لي 3 applications. بون لو ريزولتا عجبني ياسر واللي يشوفوا يسقسين عليه الناس الكل يحسبوه اون تانت نقولها مش اون تانت. بون لا كولور جاتني في انتر لو ميل جونغ كويفر هكا على الكيف والله اون تري بيل كولور عجبتني ياسر وما ندمتش كي جربته ان شاء الله نبقى ديما نخدم به بيسك فريمون لا كولور تتبدل. سي فري كو بهذوك الكليرسيسون ناتوريل تبدلت لا كولور مي مش ياسر مي هذا لا كولور بان تخلاه تقول عليه عملت ديكاباج ابري عملت عليه اون تانت فريمون عجبني الريزولتا ياسر ميم لا غاسين كانت صعيبه شويه فونسي مي سي بون تكليرسات مش كيف لي لونغور مي ملاحه. بون البنات كان هذا هو الشرح على لو برودوي تاع لوريال باري لو 5 كيس كاستين. اللي تحب تجربوا يعني ما تخافش وزيد اون بليس دو سا قلت لكم لا بروميير فوا شيح لي شعري عملت ان ماسك عملت له بان دويل مليح وعملت له الفازلين في لي دو ابليكاسيون الاخرين يعني عطاني ريزولتا مليح ياسر. ان شاء الله اللي تحب تجربوا و سي تو. كانت هذه لا فيديو تاع المره هذه جيت طولت عليكم مي جوست باه نشرح لكم بيان ونمد لكم لو ريزولتا بيسك سي لا بروميير فوا اللي نخدم به بنعطيكم كيف نقولوا حنا الحوايج الملاح اللي فيه الحوايج اللي مش ملاح سانسيرمون. ما تنساوش تعملوا لي ابوني اذا مشكم ابوني في لاشين وديروا لي لايك كان تعجبكم لا فيديو واللي تجربوا واللي جربت لو برودوي ولا جربت ان اوتر برودوي اكليرسيسون تحطوا لي في لي كومونتير.
باي باي لي في فيديو جديد ان شاء الله.